1200 الخلوي ما تشريش، ومليون ما تشريش، وحتى 700 و500 ما تشريش. مازال لك تشري خلوي ب 1200 و 1100 ومليون. على بالك بلي الخلوي راهو يدير 60000، 60000 في المغرب بدرهم ده، 60000 في المغرب détail، يعني في الجملة واحد 50000. يشري ب50000 باش يجي يبيع لك مليون. على بالك واش معناتها هذه؟ انا عندي هذا احتيال، والله غير عندي هذا احتيال. دوكا انت تشري ب50000 تبيعو مليون، مغنيني دي مليون. وش بيكم يا ناس مازالكم تشرو فيها؟ وكاع كاع فصلة واحدة، كاع champ واحد تقريبا، الا الاقليه، la majorité كاع تلقاو فيهم الفساد. تشريه ب 1100 باش تعاود تبيع ب 700. راكم بعقلكم تشرو مقنين مليون او يدير 60000؟ ال femelle راه دير 30000 بدراهمنا، جملة راهم يشرو فيها 20 ولا 23 راهم يشرو فيها، يجي يبيعها لك ب 600000. اتقوا الله، شوفوا l'équivalent وحدكم تفهموا. femelle 30000 يبيعوا فيها ب 600000، وال mâle يشرو ب 50000 يبيعوه لك مليون. معليش نحسبوا معاكم، تشريه ب 60000 نقولوا شريته ب 100000، نقولوا معليش، ونزيدوا لك 100000 تاع l'essence تاعك، ونزيدوا لك 100000 تاع الماكلة تاعك، فطور تاعك وكاع، 300000. 300000 ما تكفيكش، تبيعوا مليون خوتك، ولا غير يشري فيها غير الزوالي المقني مليون. خوتنا نصيحة مني، مليون وما تشريش، و700 و500 وما تشريش. اني قلت لكم راه الفايدة وراس المال تاعهم. خوتنا كونك واعي، دراهمك راك تجيبهم بالدم ماشي باش تقيسهم. كونك واعي، ماشي وكان ما تشريش تموت. والحملة راهي قلعت، ما تشريش السوفاج مليون، خليه يصدي عنده. وانت اللي راك تشوف الفيديو كونك واعي و partager الفيديو باش توعي خاوتك، ما تشريش، خليه يكمل عنده. وعلى بالي بلي الفيديو هذاك بزاف اللي ما عاوش عجبهم. خويا عجبك الحال ما عجبكش الحال، بدل البلاد. السلام عليكم.